الخوت، ها واحد السلام عليكم. اليوم من هنا واحد 10 دقائق غادي يبدا الماتش ديال الجزائر مع العراق. كنتمنى لاخواني الجزائريين التوفيق في هذا الماتش، كما ربحوا الماتش اللي فات بالخماسيه ما شاء الله. نتمنى لهم حتى اليوم يربحوا ويتفوقوا على العراق ويدوزوا حتى هما لربع النهائي، باش كاع هذوك الفوام اللي كيتحلوا على منتخبات شمال افريقيا تسد. وعلاش لا نتلاقاو معكم الجزائريين في ال finale؟ ديك الساعات شجعوا ديالكم ونشجعوا ديالنا. شوفوا، حنا ديما كنتناقروا، هادي ديالكم، هادي ديالنا، ديتو لينا، دينا ليكم، ولكن في هاد كاس العرب يد وحده، اننا كلنا في قفة وحده. المهم كنتمنى لكم حظ موفق، وان شاء الله يا ربي غادي تربحوا، وغادي نتفرج في الماتش وغندعي معاكم مني يبدا الماتش حتى يسالي. يا ربي التوفيق ان شاء الله، و تلاقاو، تهلاو.